تقدمت اليوم بالتسجيل كمرشحا عن الدائرة الخامسة لانتخابات مجلس الأمة 2020. احنا اليوم صراحة بعد الخطاب السامي، الخطاب التاريخي لسمو الأمير الذي ألقاه نيابة عنه سمو ولي العهد، هذا الخطاب التاريخي الذي أفرح كل أهل الكويت ورسم معالم الطريق للإصلاح السياسي الحقيقي. أنا أعتقد هذا الخطاب يقع على الشعب الكويتي الآن في الرسالة الواضحة من سمو ولي العهد وسمو الأمير في الخطاب السامي على حسن الاختيار. أنا كل ثقة صراحة أن الشعب الكويتي راح يكون على قدر المسؤولية وسوف يقوم باختيار نواب يمثلون الأمة خير تمثيل. الرسالة الأخرى أعتقد موجهة للسلطات الثلاث. احنا شفنا تصريح رئيس السلطة القضائية في الفترة السابقة في الأيام القليلة الماضية، تكلم عن تكويت هذا المرفق، واحنا نتمنى أن تكون هناك إصلاحات حقيقية في هذا الجهاز. الرسالة الأخرى للسلطة التنفيذية ممثلة في سمو رئيس مجلس الوزراء والوزراء في هذه الحكومة الحالية قبل الانتخابات. هناك استحقاقات حقيقية لا تحتمل التأخير على هذه الحكومة. أنا أستغرب من سمو رئيس مجلس الوزراء التأخر في قضية إصدار مراسيم العفو عن أبنائنا المهجرين، مراسيم العفو عن إخواننا المساجين. كذلك أستغرب تباطؤ هذه الحكومة في حل الجهاز المركزي الذي أعتقد أنه سبب رئيسي في مشكلة البدون. يعني حنا نتمنى أن هذا الأمر يعني لا يستحق الانتظار للحكومة القادمة. أنا من وجهة نظري أن هذه القرارات الثلاث لا تحتمل التأخير، ويفترض على سمو رئيس مجلس الوزراء والحكومة الحالية إصدار مراسيم عفو عن المهجرين وعن المساجين السياسيين، وكذلك إلغاء جهاز البدون. إضافة إلى ذلك، نحن مع كل الخطوات الإصلاحية اللي شاهدناها ولمسناها في الفترة الأخيرة، وإن كانت بطيئة، ولكن نتمنى أن تكون هذه الإصلاحات مستمرة. نقدر ونثمن هذه الحكومة ممثلة في سمو رئيس مجلس الوزراء إصدار مراسيم ضرورة في التصويت في البطاقة المدنية. نقدر كذلك قرار سمو رئيس مجلس الوزراء بمنع النواب السابقين من الذهاب إلى مكاتب الوزراء والمسؤولين، وفي المقابل الطلب من جميع مسؤولين الحكومة فتح مكاتبهم لاستقبال المواطنين. هذه مؤشرات حقيقية يلمسها المواطن العادي، لكن حنا المرحلة القادمة نتمنى أن يكون هذا الإصلاح مستمر. نتمنى من حكومة الشيخ أحمد النواف الآن إعداد برنامج عمل الحكومة وفق المادة 98 للحكومة القادمة. فيما يخص السلطة التشريعية القادمة، أنا أعتقد هناك قوانين لا تحتمل التأخير، قوانين كثيرة. على سبيل المثال لا سبيل الحصر، إن قانون تعديل الدوائر بشكل عادل. يعني وضع الدوائر الآن في الفترة الحالية هو قانون يعني ما هو يعني في دائرة تطلع 250,000، في دائرة 50,000 تقريبا. فأول قوانين اللي مطالب من المجلس القادم اللي هو إقرار نظام انتخابي جديد بتوزيع عادل. الأمر الآخر إصدار قانون واضح ينظم عمل غرفة التجارة. هذه الغرفة التي استمرت لسنوات طوال هي خارج نطاق القانون، يجب أن ينظم قانون للغرفة، غرفة التجارة. الأمر الثالث كذلك في موضوع البدون، يجب أن يكون هناك تشريع واضح لحل هذه القضية. أمر آخر من القضايا المستعجلة في المرحلة القادمة إقرار أو تعديل قانون المحكمة الإدارية فيما يخص الجنسية. قضايا كثيرة في المرحلة القادمة يجب عدم إغفالها. لذلك اليوم الشعب الكويتي يلتمس وهو الداعم الحقيقي
لمجلس الأمة وللسلطة التنفيذية. حنا اليوم قاعد نزور دواوين ونلتمس الارتياح الشعبي الكبير من الإجراءات التي تقوم بها الحكومة في بعض المجالات. ومثل ما قلت، هذه الإصلاحات وإن كانت بطيئة لكن نتمنى أن تكون في المرحلة القادمة إصلاحات شاملة. اليوم الشعب الكويتي ينتظر الكثير من السلطة التشريعية القادمة ومن السلطة التنفيذية. يعني أنا تكلمت وحملت في شعاري الانتخابي في هذه الانتخابات إن معا نبني كويت الرفاه. اليوم يعني وهذا الشعار يعني استوحيته من تصريح سابق لرئيس مجلس الوزراء السابق أو الأسبق جابر مبارك عندما قال انتهت دولة الرفاه. أنا أقول إن دولة الرفاه ما انتهت. اللي انتهى جابر مبارك اللي بعده طلع صندوق الجيش والصندوق الماليزي وملفات فساد كثيرة. حنا اليوم إذا نبني كويت الرفاه لازم تتضافر الجهود وتوجه الجهود لإصدار قوانين وتشريعات شعبية للشعب الكويتي. اليوم الشعب الكويتي يشاهد الحكومة السابقة والحكومات السابقة تعطي بعض الدول قروض وبعد فترة تسقط هذه القروض. اليوم الشعب الكويتي هو حق بإسقاط هذه القروض. فلذلك أنا متفائل في المرحلة القادمة ومتفائل باختيارات الشعب الكويتي اللي بإذن الله سوف تكون على قدر المسؤولية، وسيكون هناك مجلس داعم ومجلس مشرع ومجلس مراقب للسلطة التنفيذية اللي نتمنى أن تتقدم فور تشكيلها وفق المادة 98 من الدستور بتقديم خطة عملها للمرحلة القادمة بما يجعل ويضع الكويت في قائمة الدول المتقدمة في المنطقة. وأسأل الله التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.